توكلت على الله. اللهم صل عليك يا رسول الله والعاشق بماذا صلى الله عليه محمد عليه الصلاة والسلام. سير يا بنيتي، الله يحن عليك لاله حنان. هاي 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 هاي، لا اله الا الله محمد رسول. ربي ملي كينصرك، ربي ملي كيعطيك القبول، ربي ملي كيعطيك العز، ربي ملي كيعطيك النصره، ربي ملي كيعطيك واحد القوة راه ما يديها لك حتى واحد. يا والله لا داها لك شي حد. احتراما لمولات الصوره. هانا اختي العزيزة الغاليه، هانا مرضية الدويري. شوف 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 خدمة البراوات اختي المرضيه. هاد خدمة البراوات غتقول لي ديال السي حمزه، انا نعطيهم لك. ها الاول، ها الخياطة الثانيين، شوف خدمة الشموع، شوف خدمة التجهيزات. خدمة البراوات اختي المرضية كتكون شي واحد على زواج، او كتكون على تمريض، او كتكون على تعطيل في عمل ما، او كتكون على تعطيل في علاقات. هادو ما كيبشروش بالخير، هادو كيبشروا بالشر. شوفي هانت، انا مرضية الوالدين، هانت زيديك، ها ماضين، ها هما، ها والشمع. مع العلم شوفوا حالتي، تنقطر وتنموت وتنطيح ونوض باش الناس تبقى بخاطرهم، ما يقولش ما نخليش شي واحد شي فرصة يقول لي ديتي ديالي. انا كنتوكل على الله وكنقول بسم الله الرحيم الله، اللي بغى الله هي اللي كاينه، الله كريم، الله يطلق السراح. اذا هذا الشيء كله اللي دار لك اختي المرضية مجموع لي كامل، تعطيه في الزواج، تخربيق في الارحام، يعني كيف كنقولوا سحر، كيف كنقولوا تشتيت العقل والى اخره، الخمول والعياء، وعاد باش تزيد مرضية الوالدين مشاكل في العمل باش يتسبوا لك في الخروج او الى اخره. واذا اجتمع الشياطين والجن والانس على ان يضروك بشيء فقل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. وعمر شي واحد اختي المرضية ما يضر الا لما بغى لك الله سبحانه وتعالى، وربي ما يبغيش لك كاع الضر، وربي حرم الظلم على نفسه باش على البشر ما يمكنش.